سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله كما نقولوا تكونوا ديما لاباس. نحب الشمس تاع الصباح، كما راكم تشوفوا الشمس نحبها. هذا فطوري الحليب، نحب الحليب ونشتي نشربو ديما الصباح، العشية ما نشربوش. الكروكي طيباتو ميمتي ربي يحفظها، ما نشتيش نكثر الحلويات الصباح كما نقولوا، غير زوج حبات gâteau ça y est. هنا لقينا حبه كرنب في الفريشيدار، قلنا نفوروها ونديروها سلطة مع مرقه تاع خضرة بلا دجاج وبلا لحم، مرقه تاع خضرة عادية يعني. ونحط كما نقولوا الكرنب يفور. وهنايا زدنا درنا شوية حميص، فلفل حلو، فلفل حار، راني نشوي فيهم. حنا نحبوا الحميص، وكما نقولوا شوية زيت زيتون شوية قارص يجي مليح. وهنايا كما شويتهم راح نقشرهم. هنا البنات جبت لكم مطلوع ساهل اللي ما عندهاش ال pétrin كيما انايا، شوية خميره شوية سينوج وملح وسكر، وتخلطي مع بعضهم بالماء كما نقولوا، يكون ما هو سخون ما هو دافي. تلميها برك وتحطيها البنات، تلميها كيما راكي تشوفي، تلمي برك ما يكون دافي. هنايا لميتها يا البنات وغطيتها، وتحطيها في بلاصة سخونة دافيه. وهنايا المرقه تاعي قطعت الخضرة وراني نتكتك فيها على النار. هنا الخميره طلعت، وهنا نحي لها كيما نقولوا الخميره نتاعها، النفخ هذاك نتاعها نحيه لها وندلكها ندلكها ندلكها هكا même pas شوية هكا ندلكها. ما تخافوش كي تعود تلصق، دلكو شوية دلكو دلكو، دهني يديك بالزيت ولميها وحطيها في بلاصة دافيه وخليها ترجع تتخمر الخطرة الثانية، وغطيها. الخطرة الثانية طلعت معنا كيما راكم تشوفوا البنات، خرجت لي 3 حبات. وانا نستعمل الدقيق البركة مليح يا البنات، حتى الدقيق يعمل دور. هنايا كيما نقولوا لوزتهم وهنا نخبز فيهم، خرجوا لي 3 قرص صغار، 3 قرص صغار وملاح كيما هكا. كيما راكم تشوفوا البنات كملتهم. دوك نغطيهم يتخمروا شوية ما بين الطاجين يسخن، تحطيها وبشويه بشوية هكا حتى تلصق عادي، تبعيها بشوية، الطاجين يكون سخون باش يطيب لك مليح. وهذا هو المطلوع نتاعنا بدون pétrin وبدون عجن، هذا هو. والدقيق، الدقيق لازم يكون مليح. شوفوا البنات وما درت فيه لا زيت لا والو، عادي مطلوع عادي، خلوني نقولوا خميره خلوني نقولوا مطلوع. وهنا شاركت معكم الغدا اللي درتو، سلطة الكرنب مع شوية حميص والمرقه اللي لا دجاج لا لحم، جات بنينه بزاف بزاف يا البنات، جات تهبل. ومع الشتا كلشي يتكل، والله كلشي يتكل. درت لهم مرقه تاع خضرة وزدت لهم شوية سلطة وحميص، والله تهبل يا البنات. يقول لك الماكلة يدين. وهنايا شوية سلطة الكرنب ديكوريتها وشوية حميص. ومع قهوة العشية لازمه يا البنات، لازمه شوية راح ندير طمينه، خلوني يقولوا له الزرير. ذوبت الزبدة وخلط، لازم تمحريه مليح، تمحريه تزيدي له شوية سكر وتمحريه تمحريه تمحريه تدخل الزبدة فيه. كل واحد واش يسمي الطمينه، اخرين الزرير، حنا نقولوا الزرير، نديروه حتى المزيده. تمحريه تمحريه كيما هكا، تدخل الزبدة والسكر، وذوقي ناقص السكر زيدي حسب الذوق. والقهوة كيما عودتكم النهار الاول تعدل الراس، ولازمت لنا العشوه نشموها في الدار، ريحتها تهبل يا البنات. هنا الطمينه تاعي كان اللي ديكوريها كيما راكم تشوفوا، انا ما ديكوريتش، نتقهوى بها عادي. كان اللي ديكورها بالقرفه بالدراجي، كيما نقولوا بالكاوكاو. انتي واش عندك، انتي واش عندك ديري. انايا ناكلها كيما هكا يا البنات، قهوتي لازمه. وهنا كملتها مع غسيل الماعن. لازم الماعن، لازم درتي حاجة لازم تكمليها، لازم تكمليها. هنا نغسل في الماعن. قلت نشارك معاكم كل شيء نهار اليوم واش درت. نبدا ديما بالكيسان والطيسان هما الاولين، ومن بعد نبدا بتاع المراقي، نبدا بالمغارف هما الاخرين. ديما نبدا بتاع الشريب، تاع الحليب، تاع القهوة، ومن بعد كنروح للمعن نتاع كيما نقولوا اللي فيهم المرقه، فيهم ليدام ولا فيهم حاجة، هما الاخرين خليهم. هنايا راني نغسل في الفناجل تاع القهوة كما قلت لكم، انا ديما الاولين نبدا بهم، لازم مع كما نقولوا الجر يكون نظيف، وهما نظاف كما نقولوا، غير قهوة ولا ماء ولا حليب عادي، ماشي كيما الاخرين يكون فيهم المرقه، تكون فيهم ليدام. هذا biberon ولد اختي قالت لي غسليه ما تنسايهش، جات ضيفه ولا تشرط علينا. انا قلت لها ما حبش يتفتح لي. ما يفضوش يا البنات المعن، والله ما يفضوا، كنت بداي تجبدي يبقاو غير يخرجوا لك. ونعقب ديما، نعقب ندير جر جديد، ونعقب على العين، نعقب على كلش كيما نقولوا. انا غاسله نعقب عليهم، parce que كي طيبي ولا هذاك كيما نقولوا لازم تعقبي على كلش. كيما راكم تشوفوا البنات، نحب العين ديما نغسلها. وهنا نشلل ميعناتي، نشللهم بالواحد ونحطهم يقطروا، ومن بعد نسرجهم في كل حاجة في بلاصتها. ديما بداو بالطيسان والكيسان هما الاولين. وهنايا نعقب على العين، نعقب على هكا، نشلل واش غسلت، نشلل مليح. وهنايا نمسح ونغسلهم وننظفهم ويكونوا نظاف باش نتهنى. على بالك ديري حاجة طيبي ولازم تكملي ماعنك، لازم ماشي تدخلي الكوزينة وتخلي لهم الماعن. هنا نظفت كل شيء يا البنات، نظفت كل شيء كما راكم تشوفوا. شاركت معاكم نهاري بكل مع حباباتي الزينات. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وان شاء الله تفرحوا به، وان شاء الله نزيد لكم فيديوهات ملاح ملاح بالبزاف. هنا ال cuisinière كانت مغسوله، زدت لها شوية جافال برك والمسحه هكا خفيفة. وان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو، يعجبكم المحتوى، ونفوت معكم نهاري وتعطوني رايكم. وكما نقولوا ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا، ونبقيكم على خير.